قصيدتي بعنوان مذاق الحب كيف يكون. دروب الهوى تحوط بلاد العاشقين، وأنا في تلك السكينة سائل المسكين. متى يحين إشباع الحب والحنين، وأذوب سريعا فوق المقود كقطعة السميد، ويذكر التاريخ قصة حبنا كما ذكر باريس وهيلين. ما رأيت طيفك قط، وها أنا متجاوز العشرين. ترى كيف تبدين، خصر ممشوق أم جسد مذكور، طويلة أم قصيرة، وجه مستدير وغمزات خدين، أم أني مبالغ في وصف كيف نكون. أغدا ألقاكي وتزول تلك الزمون، وأقول لك بكل حب أني بك مفتون. ليت غداي قريب حين تكون، ويصيبني الداء إن فكرت بك الخون. الآن وأنا بين يديك أسير، تحدثني عيونك فتجعلني لها أسير، وقلبي لك وقلبي لك ولا من غيرك نصير. كم أن حياة العاشقين معك غير، قولي أحبك وشعري بحب الكبير، واخبري عني المنحنى والغدير. لا أريد سواك والقلب يأبى، دعني أمنحك الإقامة الدائمة في قلبي، وأخبرهم عنك وعن حياتي وعن حبي. وصرت أسرد في وصفها غزل، ولا أنكر أني قلت بمقلتي أني مت بها شوقا، وكنت المحبة الحبيبة في هواها متيمة، فتحول حبي لها فجعلني زليلا مقيدا. وظنت أني لها ولحبي لها عبدا، وندمي أني قلت لها يا أقرب الناس روحا، كفاها بي اليوم ألما. دعينا نفترق وكأنما حدث ما حصل، وقلت لها اعذريني فإني أود الهرب منفردا، وقلت لها اعذريني فإني أود الهرب منفردا، وأعود إلى حياتي ولو كنت وحيدا حزينا. نعم أحببتها وكل ما بداخلي لها صافية، ولكن ضروب العاشقين لم تكن لي وافية، وإن عاد فؤادي رؤياها سيكون شاكية. ليت حياتي ظلت كما هي، وليت غداي لم يكن آتية، كنت أظن أن حبي لها عافية، ولكنها وحبي لها لم يكن شافية. كانت معكم ريم المبيت.